باقي أيام قليلة على العيد، واش يديك ورجيلاتك عياو من كثرة الشغل والوقوف في الكوزينة، وبغيتي تعطيهم واحد العناية ملكية بحال إلا مشيتي للصالون. اليوم في الجزء الثالث من سلسلة تجهيزات العيد غنشارك معكم السر اللي كيخلي اليدين ورجلين ناعمين وفيهم واحد اللمعة كتحمق. ولكن قبل ما نبداو سمعيني مزيان، هاد الوصفة ديال اليوم قوية وفعالة، وراها خاصة فقط باليدين ورجلين، وممنوع نهائيا تحطيها على وجهك. خليك معايا باش تشوفي النتيجة اللي غتبهرك. سلام اللوزات ديالي، كيف حالكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وموجدين للعيد. معكم قناة ويس استيتيك، واليوم غنختموا السلسلة الجمالية ديالنا بأهم فقرة، الدلال والتهلو. من بعد ما صيبنا في الفيديو الأول وصفة تبييض الوجه، وفي الفيديو الثاني gommage الجسم، دابا جا الدور على اليدين والرجلين. اليوم غنديرو روتين كامل من الحمام الدافئ حتى للترطيب العميق باش تعيدي وانتي كتشعلي. أول خطوة هي نوجدو الجلد ونرطبوه. غناخدو بانيو فيه ماء دافي ونزيدو عليه شوية ديال gel douche اللي ريحته زوينة، ونصف حامضه معصره، ومعلقة كبيرة ديال الملح. حطي يديك ورجيلاتك لمدة 15 دقيقة. هاد المرحلة كتخلي الجلد الميت يرطاب وكتعطي واحد الاحساس رائع بالراحة من بعد عياء الشغل. ودابا وصلنا للماسك اللي غيقلب ليك لون يديك ورجيلاتك. غنحتاجو 2 معالق كبار ديال النشا، مايزينا، معلقه كبيرة ديال الحليب بودره، عصير نصف حامضه، ليمونه، ومعلقة صغيرة ديال زيت اللوز المر. تنبيه جدي اللوزات، هاد الوصفة حيت فيها الحامض والنشا بتركيز عالي، راها مخصصة حصريا لليدين والرجلين فقط. بشرة الوجه رهيفه بزاف، وهاد الخليط يقدر يسبب ليها تهيج، donc ركزوا معايا، اليدين والرجلين فقط. خلطي المكونات حتى تولي كريميه، دهني بها مزيان ولبسي ميكا وتقاشر، خليها 20 دقيقة وشوفي البياض والنعومه اللي غتخرج فيك. من بعد ما غسلنا الماسك، الجلد دابا ولا رطب بزاف. غناخدو المحكه ديال الرجلين ونحيدو اي قشرة في القدام. وبالنسبة لليدين غنقادو الاظافر بالمبرد ونرطبو الجوانب ديالهم. هاد التفاصيل الصغيرة هي اللي كتعطي مظهر minimaliste chic وانيق ليديك في العيد، خصوصا مع خاتم او لبسه زوينة. اخر خطوة واهم خطوة هي الترطيب العميق. باش تحصلي على هذيك اللمعة الصحية dewy finish، استعملي الكريم المرطب المفضل عندك وزيدي عليه قطرة من زيت الجليسيرين. دهني يديك ورجيلاتك بحركات مساج دائرية. شوفي النتيجة، اليدين كيوليو رطبين بحال الحرير، واللون موحد وكلو حيوية. وهكا يا اللوزات ديالي كنكونوا كملنا الأجزاء 3 ديال تجهيزات العيد الجمالية. كنتمنى تكونوا استفدتوا وعجبكم هذا الروتين. جربوه وردوا عليا الخبار في التعاليق، وقولوا لي واش بغيتوا فيديوهات كتر على ال lifestyle والأناقة. ما تنساوش ديروا like وتشاركوا في القناة إلا كنتوا جداد، وفعلوا الجرس باش ما يفوتكم والو. كنت معكم ويس استاتيك، عيدكم مبارك سعيد، ونشوفوا في الفيديو الجاي. كنحبكم بزاف وبسلامة.